السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات للفيديو ده. النهارده عندنا فيديو حلو قوي ان شاء الله يعجبكم باذن الله. ولكن قبل ما نبدا بالفيديو نبتدي بذكر الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله اجمعين. ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدا على الوصفه بتاعتنا اللي هو الرز بلبن. حاجه كده ما شاء الله تحفه جدا، حاجه نحطها في التلاجة تبقى ساقعه ترطب كده على قلبنا في الجو اللي احنا فيه ده. ان شاء الله الفيديو يعجبكم باذن الله. ويلا بينا نبدا بالوصفه بتاعتنا. تمام. هنزل هنا بكوبايتين كبار من الميه زي ما انتم شايفين، وهخليهم يغلوا على النار. تمام كده. في الوقت اللي الميه تكون بتغلي فيه انا هنا طبعا غسلت كوبايه من الرز المصري العادي بتاعنا. غسلته غسله كويسه جدا. حاولوا تغسلوه كل ما النشا بتاعه يطلع ولونه يفتح كده، كل ما الرز بتاعنا يبقى ابيض وجميل. تمام. لازم نغسله كويس جدا عشان الرز بتاعنا ما يبقاش غامق ومصفر كده، لازم يدينا البياض بتاع الرز بلبن. تمام كده. هنا الميه غليت فنزلت بالرز بتاعي، كنت طبعا زي ما قلت لكم غسلاه كويس جدا. تمام. هبتدي بقى ان انا كل شويه احرك في الرز عشان ما يعجنش مني. شايفين الرز هنا مش باين خالص من الميه. بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لكم ان الرز ده بيزيد، هتلاقوه دلوقتي عامل ازاي. هنا طبعا انا جايبه كيلو لبن. طبعا اللبن انا جايباه من عند اللبان، ما غليتوش ما عملتوش اي حاجه. وده طبعا سر من اسرار نجاح الرز بتاعنا النهارده، اللي هو ما غليتش اللبن. انا هضيف اللبن على طول على الرز عشان يديني الكرمشه والقوام بتاعه الكريمي الجميل. تمام. يلا بينا بقى نشوف الرز. بصوا ما شاء الله بعد ما شرب الميه حجمه ازداد بكتير. بصوا ما شاء الله. ما حطيتش اي كميه تاني، هي كوبايه الرز بس الرز زاد كده وبقى جميل. طبعا هنا في الوقت ده الرز بتاعي اتهرى. تمام. يعني خلاص اللي هو بقى مهري. تمام. هنزل هنا باللبن بتاعي. طبعا انا كنت جايبه كيلو وربع، فانا حطيت يعني حوالي كيلو وسبت حوالي ربع يعني. تمام. عشان عايزه اعمل بيه حاجه تاني. تمام كده. فانا هقلب الرز في اللبن زي ما انتم شايفين. هفضل بقى في الوقت ده كل شويه اقلب عشان ما يعجنش مني. تمام كده. لسه ما ضفتش اي حاجه، ولا سكر ولا نشا ولا اي حاجه. تمام كده. فزي ما قلت لكم ان احنا هنا في الوقت ده احنا هنقعد نقلب كده كل دقيقه نقلب فيه، ما نغيبش عنه عشان اللبن بتاعنا ما يفرش ويدلق مننا. تمام. في الوقت ده لازم نبقى واقفين على الرز بتاعنا. بصوا هفضل كده رايحه جايه فيه. طبعا لما تلاقوا الرز ابتدى ان هو يغلي تضيفوا بقى الاضافات بتاعتكم اللي انتوا عايزين تحطوها. بصوا انا هنا بقول لكم اول ما يغلي تقلبوا كده يمين في شمال عشان ما يفرش ويدلق منكم. بس كده. طبعا انا هجيب السكر، هحط كمية السكر اللي انا عايزاها. وطبعا السكر ده اختياري على حسب ما انتي عايزة او انتوا عايزين. تمام. انا طبعا ضفت هنا كوباية فدقته لقيته لسه، فانا حطيت حوالي ربع كوباية تاني. تمام كده. ما شاء الله ولا قوة الا بالله. عامل معايا كمية حلوة جدا جدا، وحاجة كده ساقعة رطبة جميلة في التلاجة. تبقى ما شاء الله احلى من اي حاجة بره، واحلى من الرز بره بكتير. طبعا انا جبت معلقه كبيره من النشا. تمام كده. وحطيت لها نقطتين من الميه او اللبن وتقلبهم كويس جدا، وهنضيفهم على الرز بتاعنا. في الوقت ده خلاص كان الرز خلاص يعني استوى واللبن اختلط معاه. ولكن معلقه النشا دي لربطه الرز بس، يعني ايه، مش هنخليه يتخن قوي ولا يبقى خفيف قوي، يبقى قوام حلو ومظبوط. طبعا احنا ضفنا هنا الرز سوري ضفنا السكر وبعد كده ضفنا النشا. واخر حاجه خالص بعد ما نطفي على الرز بتاعنا هنضيف الفانيليا. تمام. عشان نكهة الرز تبقى حلوة وريحة الفانيليا ما تطرش من النار والغليان بتاع الرز بتاعنا. عايزة اقول لكم ان انتوا لو جربتوا الطريقة دي بجد بجد هتدعولي. طريقة حلوة قوي قوي. بصوا هنا بقى انا طفيت زي ما قلت لكم النار. طبعا قوام الرز حلو قوي، ما نخلوش يتخن قوي عشان لسه هنسيبه في التلاجة وهنسيبه يبرد يبقى قوامه حلو. تمام. انا نزلت هنا بظرفين من الفانيليا. تمام كده. وهقلبه تقليبه كويسه، وبعد كده هسيبه يبرد يعني حاجه بسيطه، وبعد كده هضيفه في الاطباق بتاعتي. يلا بينا. بصوا انا كنت هنا طبعا حاطه 6 اطباق، ولكن ما شاء الله يعني عمل معايا فوق ال 14 طبق او 15 طبق. يعني كانت كميه حلوه جدا جدا. وطبعا كانت هنا الاطباق بتاعتي صغيره شويه،
ولكن عملت معايا برضو كمية حلوة، وهو الطبق مش صغير، هو الطبق معقول يعني، كان واخد كوبشتين فمش وحش. بصوا قوامه حلو قوي في الوقت ده، ولما يبرد هوريكم انا وبوريهولكم كده بالمعلقة، هو ده القوام الحلو، مش خفيف ولا مش تقيل ومعجن. تمام. وعايزه اقول لكم ان هنا كانت ريحته حلوه قوي، كانت ريحه الفانيليا ضاربه فيه قوي، وكانت طعمه حلو جدا جدا. اتمنى تجربوه وتنزلوا لي في التعليقات تقولوا لي رايكم فيه. هنا طبعا بعد ما انا غرفته هسيبه يبرد دقيقتين 3 كده في الاطباق، وبعد كده هضيفه في التلاجة. طبعا انا ما سبتوش لما يبرد خالص ويطلع من التلاجة عشان اوريهولكم واوريكم الكرمشه اللي كانت فيه. تمام. ولكن انا استعجلت عشان التصوير، فانا سبته بتاع 10 دقايق، وبعد كده رجعت وريت لكم المقطع اللي جاي ده. بصوا هنا بقى، انا بعد ما انا سبته 10 دقايق هنا بوريكم، بحاول انا اوريكم الكرمشه اللي فيه والوش اللي هو عمله، حاجه كده ما شاء الله ولا قوه الا بالله، طعمه حلو قوي قوي. اتمنى تجربوه، ما تنسونوش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وان شاء الله الفتره اللي جايه هننزل فيديوهات حلوه كتير كتير. ما تنسوش تدعموني، اهم حاجه الدعم عشان يرفع من معنوياتي. طبعا هنا انا دقت معاكم معلقه ونسيت نفسي تقريبا من طعمه وجماله. بصوا قوامه حلو قوي قوي. اشوفكم على خير، وانتظروني بقى زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي جايه، هنعمل فيديوهات حلوه قوي قوي عشان فتره الصيف. ويلا باي باي.